السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon، مبروك يعني على كل حال تأهلنا للمونديال، يعني بعد عناء طويل وبعد سنوات طويلة. يعني حسب انت من 2014 شحال كاين، راهي 12 سنة. مبروك علينا على كل حال يعني، ولكن شو نهضروا بكل صراحة خوتي، والله ما جات حلوة شغل صراحة، يعني شغل بالك أصمت تأهل، شفتو تأهل يعني vrai صام. علاش؟ لأن حنايا ما جاتش كي لعبنا مع الصومال، يعني داخله فيها كي لعبنا مع الصومال لأنه فريق ضعيف، ولكن الأداء يا خوتي يعني اللي شاف الماتش يقول لك على بالو أداء كارثي مع كل احتراماتي. كاين شوية تحركات بصح الخصم ضعيف، يعني حتى هذوك التحركات اللي درناهم يعني في الهجوم ولا في وسط الميدان، كان بوداوي يدور شوية شايبي شوية بوداوي. واش راح نقول لكم خاوتي، normalement راكم شفتوا الماتش، يعني اداء ضعيف بكل صراحة. ما normalement الصومال بالاداء اللي لعبت به اليوم normalement كي تضربها ب8 قليله، يعني بكل صراحة دفاع ثقيل ثقيل ثقيل، ثقل كبير يعني في الدفاع، خصوصا من عيسى ماندي، ثقيل بزاف خاوتي، والله غير ثقيل بزاف. ما شوف مادام ما زالت عندنا هذيك l'action تاع نبداو هكذا نمشو في البالون، يعني ال rythme تاع المباراة يكون ثقيل ونبداو نمشو في البالون من الدفاع، ومن بعد تيريها طيش البالون، اذا حكمها شي واحد حكمها ولا ما حكمهاش ما حكمهاش، نعرف باللي مازال ما عندناش كيما نقولوا تناسق في الفريق تاعنا. بالنسبة للشوط الثاني انا عجبتني l'action كي دخل بلايلي يا خوتي، كي دخل بلايلي تحركت دارت مليح كي دخل بلايلي. علاش؟ لانه كان حاب يماركي، تمنيت لو كان ماركا، لو كان ماركا شغل على الاقل كان حيزيد يحل شوية التاهل هذا، يضيف فيه لمسه. على كل حال ça fait plaisir تأهلنا على كل حال، وهذاك هو الأهم. وإن شاء الله في المباراة القادمة نشوفوا غير صار، ونشوفوا مباراة كما نقولوا حنا مباراة ممتعة. هذه هي l'équipe والسلام.